عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد او vlog جديد وما غتفهموا والو البنات، لانني اختصرت لكم التصوير، ما كنتش قادرة انني نصور لكم ال vlog من المطار وكل شيء، فاختصرت لكم ان شاء الله. دابا راني في المغرب، بلادي الحبيبه، وبالضبط في مدينة فاس العتيقه، اللي المدينة ديالي اللي كنحماق عليها. المهم البنات، انا غادي ان شاء الله باذن الله غنبقى ندير لكم فلوغات زوينين، غادي نديكم معايا فين ما مشيت ان شاء الله، نعرفكم على المدينة ديالي، نعرفكم فين كنت عايشه، فين تزاديت ان شاء الله باذن الله. فخليكم معايا، ان شاء الله غادي يكونوا فلوغات زوينين وغيكونوا فيديوهات في المستوى. خليكم معايا، ما تمشيو حتى لبلاصه. غادي نمشيو دابا ان شاء الله نفطروا وهانتوما معنا. المهم كما قلت لكم، حنا جينا لهذا ال parc هذا اللي صراحة زوين بزاف بزاف، يعني parc عائلي، كتجيو تجلسوا وليداتكم يلعبوا على خاطر خاطرهم، وكذلك يعني كاينين les restaurants هكا اللي بغى ياكل شي حاجه، كاين les glaces، كاين الالعاب ديال الدراري هنا، يعني شي حاجة زوينة ما شاء الله. تجيبوا وليداتكم ويلعبوا على خاطر خاطرهم، وصراحة الاجواء فيهم ما شاء الله غزاله، الناس كيتعاملوا معاملة زوينه. فكنصحكم بهذا ال parc هذا اللي صراحة زوين، عجبني بزاف، شفت فيه الوليدات هكا. ان شاء الله نجلسوا فيه شويه. هو البنات بالخصوص في الوقيته ديال الليل اللي كيكون زوين، اما النهار شوية كتكون الشمس ما كتجلسوش على خاطركم. من الاحسن يعني ملي كتغرب الشمس فراه كيكون زوين زوين بزاف، يجيو الدراري ويلعبوا على خاطرهم. وبالنسبة اللي غادي تسولوني فين كاين هاد البلاصه، هاد البلاصة كاينه في centre-ville، في مدينة فاس، Champ de Course. هاد البلاصة هادي سميتها Au Kiosque. يعني كما شفتوا كاين لا بغيتو تجيو تفطروا، كاينين les restaurants، كاينين بزاف ديال الريستورات، يعني تغداو تعشاو اللي بغيتو، وكاين فضاء، يعني اللي بغى يجيب الماكلة ديالو راه كاين بلايص فين كيجلسوا الناس كيتنزهوا وتيلعبوا الوليدات على خاطرهم. اكثرية في الليل البنات كما قلت لكم كتكون زوينة بزاف. وكما كتشوفوا معنا هذا هو الفطور ديالنا اللي خدينا. وبالنسبة للاثمنه البنات، راه الاثمنه مناسبه، والصراحة حتى الفطور كان بنين وزوين، وكتقدروا نتوما تختاروا اي فطور بغيتو، فطور بلدي بغيتو، تركي بغيتوه، américain، يعني اي فطور بغيتوه راه متواجد عندهم. وكنتمنى ان هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم وتزيدوا تشجعوني ب les likes وال partage لهاد الفيديوهات هادو اللي كنشارك معكم. وان شاء الله باذن الله انتظروني، غادي ننزل لكم فيديو اخر في مدينة فاس، وان شاء الله باذن الله غادي نبدا كل مرة ننزل لكم فيديو في مدينة اي يعني مدينة مشيت لها غادي نشاركها معكم. وشكرا لكم، ما تنساوش التشجيع وال partage. شكرا، مع السلامه. البنات بلاتي، الفيديو مازال ما سالاش، خليكم معايا حتى الاخير. هانتوما البنات، المهم الحادقه راها وجدات لينا الشليضات. هانتوما موجده لنا هذه ديال الابلي، ها الدنجال، زعلوك، هذه الفلفله ومطيشه اللي كتكون باردة، ها البقوله. تبارك الله ما شاء الله، الله يعطيك الصحة الوالده. ها الزيتون مشرمل البنات، ها انتم. شكرا، الله يرضي عليك. ها انتم الكيكه يلاه غادي تشويها. ها انتم راه موجده، كلشي واجد، الله يعطيك صحيحتك. هادشي هذا راه مازال، ها هو مازال كيوجد. هذه الدغميره، فاتنا الدجاج البلدي، ها البرقوق. ايوا المهم منين يوجد داكشي راني غادي نبارطاجيه معكم. الله يعطيك الصحة ميمه. اللهم امين، لينا وليكم البنات. ربي يخليك. يلا البنات، هانتوما معايا. خليتكم على خير. وكما شفتوا معايا البنات، حتى ساليت لكم التصوير ديال الفطور ديالنا اللي فطرناه على برا، فرجعت للدار لقينا الوالدة الله يخلي ليها صحيحتها والله يخطيها علينا، لقيناها déjà راها وجدت الغدا، يعني صافي غادي يحطوا الغدا. فكما كتشوفوا حنا راه فطرنا ودرنا شوية هكا في ال centre تما، وشوية على ما دارت داك الوحدة هكاك، عاد رجعنا للدار فلقيناها ما شاء الله وجدات لينا الغدا كما كتشوفوا معنا. تبارك الله ما شاء الله، الحداقه ما عندي ما نقول. المهم كما قلت لكم، كانت خريجة صراحة زوينة هكا صباحية. هنا راهم بداو ينزلوا في الغداء هكا، يعني شليضات ما شاء الله، كلشي جا لذيذ. داكشي كدير الوالدة راه غزال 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 ما شاء الله. المهم كما شفتوا معنا دارت لنا الدجاج البلدي، كيجي ما شاء الله غزال، الدجاج البلدي بالبرقوق وشليضات هكا والمشاوي. المهم نوعت لينا في الغداء. نتمنى ان هذا الفيديو هذا ديال اليوم يعجبكم وما نكونش ثقيلة عليكم، وراني عارفه راسي دائما كنتعطل عليكم هكا باش كنحط لكم فيديوهات، ولكن راكم عارفين دائما كنقول لكم اي واحد راه عنده الظروف ديالو، وكنتمنى انكم تزيدوا تشجعوني هكا باش نزيد نعطيكم فيديوهات زوينين. صراحة بعض المرات كيكونوا عندي يعني فيديوهات. الفيديوهات انني نحطهم، وعندي فيديوهات يعني اللي انني مصوراهم، غير هو ملي كنشوف ما كاينش تفاعل يعني بزاف وداك الشيء، فكنعجز انني نزيد نحط الفيديوهات. نتمنى انكم تزيدوا تشجعوني وتخليوا لي les likes ديالكم، وشكرا لكم ومع.